عليكم ورحمة الله حبايب قلبي، أسعد الله أوقاتكم أصدقائي متابعيني. أنا بعتذر كثير عن انقطاعي عنكم وعن اليوتيوب، وإني ما كنت عم بقدر صور بوضع إنه عندي شغل ثاني، والحمد لله هلا رجعت لكم بإذن الله ونصايح جديدة وشغل جديد بإذن الله عز وجل. واليوم موضوع حلقتنا نحن موضوعين في بحلقتنا بدي اشرح عنهم حبايب قلبي. الموضوع الاول اللي هو فوائد حبة الحلبة، تمام، بذور الحلبة الرائعة للطيور أصدقائي، وشو ممكن نحن نستفاد منها وكيف بدنا نقدمها لطيورنا، تمام. والموضوع الثاني اللي بدي احكي فيه قصص النتف بالنسبة للكاسكو وجميع أنواع الببغاوات المتبقية، يعني ليش بده ينتف، شو السبب الرئيسي اللي عم بيخليه ينتف، تمام. رح نتكلم بهذا الموضوع إن شاء الله حبايبي. تمام، خلينا نبدأ هلا أول شيء بذور الحلبة. بذور الحلبة ليش نحن لازم نستعملها لعصافيرنا وطيورنا بالبيت؟ رقم واحد هي وقاية من الحشرات، يعني ما بتخلي لا الأمل اللي نحن بنسميه أمل الطيور الفاش، تمام، نحن بسوريا بنقول له الهدب، تمام، اللي بمص دم الطير وبيضعفوا لحتى يموتوا. طبعا هذا طارد للحشرات رقم واحد. اثنين، فاتح للشهية. ثلاثة، هو محفز رائع جدا جدا لإناث الطيور كلها بشكل عام، يعني إن كانت عصافير ولا ببغاوات ولا أي نوع من أنواع الطيور، هي محفز رائع للإناث على التزاوج وعلى البيض، تمام حبايب قلبي. إذا كان في عندنا نحن حشرات وبدنا نتخلص من الحشرات ببذور الحلبة، فما هو الموضوع بسيط جدا، ما هو إلا نحط بالقفص، يعني بزاوية القفص 4 حبات ب4 حبات، يعني هيك شوي بالزوايا هيك على داير القفص، تمام أصدقائي. وهو بطبيعة عمله ريحته قوية، فما حيخلي ولا نوع من أنواع الحشرات. هي واحد. اثنين، بالنسبة للتغذية، بما انه فاتح شهية، تمام، ومحفز مثل ما حكينا، كيف بدنا نستعمله؟ هلا رح فرجيكم كيف انا الكمية اللي بدي احطها بالمي بالشرابية هي تبع العصافير، تمام، قديش بدي احط. طبعا هي الحلبة اول شيء، نحن بنقول لها الحلبة، بس ما بعرف انتم ببلدانكم مثلا شو بتقولوا لها، وانا بعتقد انه بكل البلدان العربية اسمها الحلبة. فينا نحمل هيك حوالي 10 حبات من الحلبة ونحطهم هيك بالمشربية تبع المي، تمام أصدقائي. ورح نسكرها هيك ونعطيهم اياها للطيور بهذا الشكل. طبعا بعد 10 دقائق للربع ساعة رح تذوب بقلب المي، المواد اللي فيها رح تطلع بالمي ويستفاد منها الطير، تمام أصدقائي. وبناخذ الفوائد اللي حكينا نحن عنها بالنسبة للحلبة. الموضوع الثاني حبايب قلبي اللي هو النتف. خلونا نحكي قبل مشكلة المرض النفسي اللي بيجي للطير، مثلا الكاسكو رقم واحد اللي هو معرض أكثر للنتف بسبب المزاجية العالية اللي عنده، تمام أصدقائي. قبل هذا العرض في عنا كمان عرض أساسي ورئيسي نحن ما عم ننتبه عليه حبايب قلبي. رقم واحد هو لازم ومن الضروري ننتبه على غذاء الببغاوات عنا. كثير بيجيني اتصالات من أصدقائي واصحاب الببغاوات، يعني تمام، انه كان ما في شيء وصار ينتف. تمام، امتى بلش ينتف معه؟ مثلا بيقول لي من وقت مثلا انه ما قدمت له كذا. طبعا انا بساله شو عم تطعميه، شو عم تشربه الى اخره، فبلاقي النظام الغذائي تبعه غلط، تمام، عم يحطوا له البذور تبعاته وغيره عم يطعمي طبخ. وانا كثير فيديوهات حكيت انه لا تقدموا طبخ للببغاوات حبايب قلبي، كبده ما بيتحمل كمية الدهون هي اللي عم ياخذها من الطبخ، تمام. او عم يقدموا له مكسرات بشكل دائم، يعني مكسرات كل يوم عم يطعميه مكسرات. طيب كبده صغير وهالقد ما راح يتحمل كمية الدهون هي الضخمة اللي عم تفوت على الكبد، وعملية استقلاب البروتين، والكبد بده يطرد كمان الدهون، بده يطردها خارج الجسم، فبتطلع لجلده تعمل له مثل حساسية خفيفة ما بتبين، وهون بصير بينتف الطير. هو من الطبخ ومن المكسرات. انا بقول لكم مشان نبتعد عن هي المشكلة خلينا نبعد شوي عن المكسرات وعن الطبخ، نقطع لهم اياهم نهائيا، نكتفي بس باعطائهم البذور والفواكه، تمام، والخضروات اصدقائي. يعني ننتبه رقم واحد لمشكلة النتف قبل النفسي وقبل المرضي للغذاء، لانه الغذاء هو اساس كل شيء، تمام حبايب قلبي. وان شاء الله تعالى اقول بطلع بفيديوهات جديده وبعطيكم معلومات جديده.
وكان معكم اخوكم احمد ابو عمر، وان شاء الله نلتقي، والسلام عليكم ورحمه الله.